لم يكن هذا الرجل يتصور وهو يعرض نفسه على استشاري في علاج الشخير أن الأمر قد يخفي وراءه مشكلة صحية وبالأهمية التي تتطلب منه الانتقال إلى هذا المركز المتخصص في تشخيص توقف التنفس خلال النوم. إنه لم يحس على الإطلاق بشيء غير عادي خلال نومه، وحتى الشخير فزوجته يقول هي التي تنزعج منه. كيفاش تنعس بالليل في الصباح؟ كيفاش تفيق؟ كيفاش تحس براسك؟ واش تحس براسك بان داك النوم اللي درتي بالليل ارتاحيتي، ولا في الصباح تنوض عيان تحس بان داك النوم تاعك ما كانش كافيك، بان ماشي النوم كان اللي يمكنك باش ترتاح؟ تنعس مثلا خلينا نعس 8 سوايع ولا 10 سوايع، تنفيق الصباح عيان. في النهار مازال خصني نعس مثلا بالنهار تيجيك النعاس. واش بالنهار فاش تكون جالس هكا قبل التلفازه ولا شي حاجه دغيا تيديك النعاس؟ قبل التلفازه ديني النعاس، ولا كنتي تقرا شي جورنال ولا شي حاجه يديك النعاس دغيا. واخا سيدي، ومن غير هادشي واش المراه ديالك شافتك بان بالليل حتى فاش تكون ناعسه تكون تتشخر تنقطع لك التنفس ديالك؟ اذا تكون تتشخر واحد الوقت ما تبقى تسمع والو، واش شافتها ولا لا؟ انا ما اظن بان لاحظتها. واخا، واش ما عمرها تشكات بان تضرب برجليك بالليل ولا لا؟ لا. وما عمرك سيدي وقعت لك شي حاجه بحال تكون ناعس وتنوض تحس براسك تنوض بحال تنقز وتحس براسك بان التنفس ديالك بحال اللي غتجيف؟ تتوقع لي بعض المرات. وقعت لك. اذا سيدي بهذا الشيء اللي تعاود لي دابا اللي قلتي لي جيتي عندنا حيت تتعاني بالشخير بالليل، وبان فاش بعض المرات وقعت لك بان بالليل تنوض تحس براسك بحال اللي جايف، بان النفس ناقصك، وبان في الصباح تتفيق واخا تكون نعستي 8 9 سوايع تتفيق تحس براسك عيان في الصباح، وبالنهار تيديك النعاس تحس براسك فيك لا سومنولونس، اذا تيديك النعاس بطريقه سهله، اذا تتفرج التلفاز ولا شي حاجه دغيا تيديك النعاس تحس براسك عيان بالنهار. اذا هادشي كله بان تيجعلني نشك بان عندك واحد السيندروم تسمى سيندروم دابني اوبستركتيف دي سومي، هو بالعربيه اذا توقف التنفس خلال النوم. باش يمكن لي نشوف بان عندك هذا توقف التنفس خلال النوم خصني ندير لك واحد التسجيل عندنا، واحد الليله تثبت عندنا باش نديروا لك واحد الاله في الراس ديالك، واحد لي زيليكترود في الراس في العينين وهنايا، باش نشوف فاش تكون ناعس ولا فايق، وفاش تكون ناعس نشوف واش داك النوم ديالك مزيان ولا ماشي مزيان. وبالنسبه تنديروا حوايج اخرين في الانف وفي اليدين باش نشوفوا واش في النعاس تاعك تيوقع لك انقطاع التنفس، اذا تكون واش التنفس تاعك تنقطع بالليل. اذا هذا التسجيل تيدار خصك تجي عندنا بالليل، تجي مع 8 الليل ان شاء الله، وتنشوفوك تنسجلوك الليل كامل. اذا بهذا التسجيل غيمكن لنا نكونفيرميو، اذا باش نقولوا نتاكدوا بان عندك هذا انقطاع التنفس. اذا بلا شيء ما يمكنناش نعرفوا واش كاين ولا لا. بهذا الشيء اللي عندك انا تنشك بالحق باش نقد نقول واش كاين ولا لا خصني نسجلك. اذا هذا التسجيل باش نعرفوا واش كاين هذا المشكل هذا، وفاش اللي كان هذا المشكل هذا يمكن لنا اذا التشخيص اولا، وثانيا تنشوفوا شحال عندك لا غرافيتي. اذا ماشي بحال الانسان اللي كان عنده انقطاع التنفس اللي كان عنده قليل ولا عنده بزاف. اذا على حساب اللي كان عندك بزاف ولا قليل يمكن لنا نعرفوا شمين كيفاش طريقه العلاج اللي غنستعملوا معك. اذا اللي بغيتي يا سيدي اللي بغيتي تمشي معايا نوريك فين غتبات فاش غتبات عندنا، وغنوريك الاله اللي غنستعملوا باش نشرح لك شنو غنديروا. شكرا. توقف التنفس خلال النوم وإن كان غير معروف لدى عامة الناس، حسب الدكتور عمر العراقي المتخصص في تشخيص وعلاج اضطرابات النوم، مرض واسع الانتشار يصيب ما بين 4 إلى 8% من الساكنة، ويعتبر الشخير مع بعض العلامات المصاحبة ولا سيما العياء والنعسان نهارا من أبرز علاماته، والتي تستدعي خضوع المريض لاختبار التنفس خلال النوم. ما يمكنناش نقولوا بان اي انسان تيشخر عنده توقف التنفس. بالحق فاش يكون الشخير يمكن يكون هو العلامه تاع
توقف التنفس. اذا اي انسان عنده الشخير خصو يجي يشوف الطبيب اللي مختص في هذا الشيء باش يمكن له يعرف واش عنده توقف التنفس ولا لا. اذا عاده الانسان اللي عنده توقف التنفس تيكون تيعاني بلا سومنولونس بالنهار، اذا تيجيه النعاس بالنهار. المشكل اللي تيتطرح هو انه هاد لا سومنولونس، هاد النوم اللي تيجي بالنهار تيجي بطريقه تدريجيه. اذا اغلبيه الناس مع تجيهم هما عندهم 45 عام 50 عام تيتحب لهم بان تيقول لك انا كبرت، راه هذه عاديه، مع تجي تدريجيه ما تيحش بها. اذا هذا هو المشكل اللي تيتطرح. اذا بعض المرات واخا هذاك الانسان ما يقول لناش بانه تيكون عيان، لكن هذاك الانسان تيكون تيشخر وتيكون عنده واحد بزاف بالنسبه للغلوظيه بالنسبه في الكرش. اذا في هذاك الانسان يمكننا نجعلو نشكو بان عنده توقف التنفس ونقلبوه. اذا نديروا له ما يسمى بالبوليسومنوغرافي، اذا التسجيل بالليل. يتطلب تشخيص توقف التنفس خلال النوم كما سبقت الإشارة أن يقضي المريض ليلة بالكامل داخل مركز متخصص يبيت خلالها موصولا إلى جهاز للتسجيل الكهربائي للنوم يسمح في نفس الوقت بدراسة التنفس ليلا وإيقاع القلب، صوت الشخير، وكمية الأكسجين في الدم وجودة النوم. المعطيات المسجلة هي التي تأخذ هنا كما نرى شكل تخطيطات ومؤشرات بالألوان. كما يمكن لكم تشوفوا بأن هذا السيد هذا اللي درنا له التسجيل راه نعس هذه واحد ساعتين، هذه 2 الصباح. فهاد يمكن لكم تشوفوا هنايا بأن هذا الإنسان راه بدا تيشخر كما يمكن لكم تسمعوا. اللي شفتوا هنايا هاد الستة لي تراسي الاولانيين تيبينوا لنا بان هذا الانسان ناعس، وفي هذا النعاس هذا بان نوم خفيف. اللي يمكننا نشوفوا هنايا لتحت في هذه البلاصه اللي كلها اللي حمراء، هذه من لهنا حتى لهنا كاين 30 ثانيه بان الانسان ما بقاش تيتنفس. حيت هنايا فاش غيتنفس شوف كاين بحال واحد الموجات اللي هنايا ما كاينينش. اذا هنا عاوتاني يبدا التنفس، وفاش تيعاود التنفس هنا تيوقع سكون ابل ان ميكرو ايفي كورتيكال، هي زعما في المخ تيفيق، ومع تيفيق ما تيخليناش نديروا نوم عميق اللي تيخلينا نرتاحوا. اذا هذا الانسان هذا فعطي يكون عنده نوم عميق دائما تيبقى في واحد النوم خفيف، داكشي علاش في الصباح تينوض عيان. ها هو هنايا تيشخر وتيتنفس. دابا كما تتشوفوا من هنا تيبدا الانقطاع التنفس، ما تتبقاش داك الموجات، تيبدا واحد السطر غادي. اذا هذه البلاصه هذه هي اللي فيها انقطاع التنفس. هذا الانقطاع التنفس تيبان لينا بان الاكسجين في الدم تينزل، تيمشي دابا ل 97%. من بعد انقطاع التنفس تيبدا يهبط. اذا هابط دابا 96 95، تيبقى يهبط بشويه بشويه على حسب كل انسان. اذا يمكن له يهبط بعض المرات حتى 80% ولا يمكن يهبط قل. اذا هنايا هاد الشخره هذه اللي سمعنا، هاد الشخير هذا اللي سمعنا هو فاش الانسان عاوتاني بدا تيتنفس. اذا تيكون تيشخر واحد الوقت ما تيبقاش يتنفس، ما نبقاو نسمعوا والو. وفاش ما تنبقاو نسمعوا والو اذا هي تيكون تيسبب انقطاع التنفس. وفاش تيعاود يبدا يتنفس عاد في ديك الساعه تيعاودها بشخره مجهده. اذا كما تشوفوا هنايا تيتنفس هنا شخر، هنا عاوتاني يبدا انقطاع التنفس واحد اخر. هاد البلاصه اللي حمراء كلها. اذا هاد النزول تاع الاكسجين في الدم هو اللي تؤدي ان الانسان تعطي له مشاكل في القلب، حيت كل مره فاش ينزل الاكسجين كما يمكن لكم تعرفوا بان المخ ما تيبقاش يوصل له الاكسجين مزيان، القلب ما تيبقاش يوصل له الاكسجين مزيان. اذا عنده مشكل باش يخدم، وهذا الشيء هو اللي تيسبب هاد الاعراض في القلب. أما بالنسبة لعلاج توقف التنفس خلال النوم فهو يبقى على حسب ما تمليه الحالة، أي بناء على ما يظهر التشخيص.
إذ يمكن أن يذهب من مجرد اقتراح بتغيير الوضعية خلال النوم إلى العلاج الجراحي، مرورا ببعض التقنيات المستحدثة لهذا الغرض، والتي من أهمها ما يسمى بالسيباب. هذا القناع الذي غير كما نسمع في حياة هذا الرجل كثيرا. انا كنستعمل هاد النوع، ماشي هذا كيغطي لي كاع الانف والفم، وكان داير ما كنحسش بها نهائيا، بحال اللي ما عندي حتى شي حاجه. قلت لك دوزت واحد الاسبوعين ولا ديال التاقلم، ومن بعد كنعس على اليمين على ظهري هكذا، كندور هذه كتحرك، يعني كتساعد على التغيير ديال البوزيسيون اللي نكون ناعس فيها. ما عنديش مشكل. بطبيعة الحال إلا قارنت مع شنو كان عندي، راه سي اكسترا اوردينير بزاف، كاين فرق كبير بزاف. هذا الضوء هذا وهذه الآلة هذه هي واحد الآلة تتسمى السيباب، واحد النوع ديال واحد الكمبريسور اللي تيعطي واحد الضغط الهواء، وهذاك الضغط اللي تيكفي باش المسالك الهوائيه العليا ما تتشدش، وهذيك المسالك الهوائيه العليا اللي هي بعد تتشد هي تجعل الانسان تيشخر، وتيجعلو الاكسجين تنزل له في الذات ديالو. بعد تنزل الاكسجين في الذات ديال الانسان، جميع الاعضاء المهمه وبالاخص القلب تيتقاس والمخ تيتقاس. ولهذا الانسان اللي تيكون فيه هذا المرض هذا ديال توقف التنفس خلال النوم تيتصاب بالضغط ديال الدم، ليبرتونسيون ارتيريال، وتيتصاب بواحد لا ميغرين الى اخره، ولا غدا تصبح عيان ما تيقدرش يشتغل كما قال السيد اللي معايا. وهذه الاله ماشي هي الوحيده اللي كاين بعض الطرق واحده اخرى باش نعالجوا هذا التوقف التنفسي خلال النوم، يمكن نهضروا عليهم من بعد. ولكن هذه الاله مهمه وخاص الانسان يستعملها باستمرار، حيث لما تستعملش مع مده تيكون واحد العواقب كثيره على القلب وعلى امراض الغدد، بالاخص الديابيت، مرض السكر، وتيوقع واحد السم، ويمكن تيوقع حتى من ناحيه الجنس، تيوقع واحد الخلل الجنسي، وتيمكن له يتسبب لا قدر الله في الموت خلال النوم.